عسلامة، مرحبا بكم. معكم محمد وهذا فيديو جديد. الفيديو هذا باش تمثل في لي سو بروغرام. في الفيديو باش نحكيو على لو بوت دي سو بروغرام. لي سو بروغرام هما كيفاش يتعملوا، لي بروسيدور والكود باسكال دي بروسيدور، لي فونكسيون كيف ان كود باسكال، و لا ديفيرونس انتر لي بروسيدور et لي فونكسيون. اول بوين باش نفهمو فيه هو لي بروسيدور. شنو هي حكايتهم هذوما؟ لي سو بروغرام، سامحني. شنو هي حكايتهم لي سو بروغرام؟ لي سو بروغرام هي فازة نحن نستعملوها باش نكتب ان كود سامبل اي بيان اوردوني. كود سامبل معناتها كود صغير ومنظم. كود جينيريك معناتها ما نعملش لا ريبيتيسيون دا ميم كود، معناتها حاجه كي مش نستعملها 10 مرات نكتبها مره بركه ونستخدمها 10 مرات، ما نعاودش نكتبها 10 مرات. اون ديتيكسيون رابيد دي زيرور، معناتها انا الكود نتاعي بسهوله تامه نفيق بغلطات نتاعي. به بالنسبه لي سو بروغرام، هذه ان اكزامبل افيك سون لي سو بروغرام et un autre exemple avec les sous programmes. كيما كنا نحكيو ان كود سامبل اي بيان اوردوني، معناتها الكود نتاعك باش يكون صغير في عوض ما يكون كود كبير، وهكاك زاد لا ديتيكسيون دي زيرور تكون لك سهله، والكود نتاعك تربح وقت، سورتو الوقت، خاطر الوقت مهم برشا. تخيل ليكزامبل انت باش تعمل لي كرياسيون دو دي تابلو. عندك اكزرسيس باش تصنع 10 تابلوات، كل تابلو هو التايم نتاعو. الميثود البسيطه ياسر اللي هي تكتب الكود نتاع كرياسيون دان تابلو، تعمل كوبي وكولي الميثود هذيك 10 مرات. معناها انا كي نجي نشوف، كان انت باش تصنع تابلو لازمك تكتب 5 اسطر، باش تصنع 10 تابلوات لازمك 50 سطر، ونجي نقول لك من بعد افيشي لي كل تابلو ولا في شاشه نتاع تابلو 3 اسره، 30 تابلو 30 سطر اخرين. معناتها ديجا انت هنا في الكرياسيون ولا في الشاشه نتاع التابلو عندك 80 سطر ابار لي تريتمون اللي باش تخدمو. هذايا باش يعطيك كود كبير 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 برشا واللي تنجم تضيع فيه. دونك اول مشكله هي باش يجينا ان كود كبير برشا. لا ديفيكولتي دو لا ديتيكسيون دي زيرور، خاطر انا الكود كبير ونجم نغلط، اي دونك باش نضيع في ال 100 سطر ولا 200 سطر هذايا باش نقعد نطلع الغلطات نتاعي. لا ريبيتيسيون دي زيرور فيو كو انا عملت كوبي كولي، الغلطه اللي عملتها من الاول باش نعاودها 10 مرات، دونك لازمني 10 مرات نصلح غلطي. بروبليم او نيفو دو لا موديفيكاسيون، نجم انا نسيت حكايه والا نحب نزيد نحسن، كيف نفس الحكايه لازمني نعاود نعمل موديفيكاسيون 10 مرات ونقعد ديما نصلح. هذا كله عنده دي كونسيكونس او نيفو لا بيرت دو طون، باش نضيع برشا وقت. اي دونك الحل هو لي بروسيدور لي فونكسيون. كيفاش الحل هذايا؟ اترافير ان كود جينيريك. الكود جينيريك هذا جاي باش يحل لنا المشاكل هذوما الكل. هات نفهمو كيفاش. ان كود جينيريك هو الكود اللي انا نخدمه مره بركه، نكتبه مره ونستعمله قد ما نحب. معناها انا كيف نصنع ان تابلو نكتب الكود اللي يصنع لي تابلو، والكود هذاك نستعمله 10 مرات. بعبارة أخرى، كي نجي نشوف عدد الأسطر متاعي عندك 13 سطر، ما عملتش كوبي وكولي ميلي، كل مرة الحاجة اللي صنعتها نكسيدي لها، نتعدلها البارتي هذيك ونخدمها. كي نجي نقولو كرياسيون تابلو تي ان ان ان، معناتها يا سيد طبق لي لي انستركسيون هذوما بالنسبة للتابلو الأولاني اللي عنده تايم تاعو ان ان. كي نعمل كرياسيون تابلو تي 2 ان 2، نقولو يا سيد طبق لي لي انستركسيون هذوما على التابلو تي 2 دو تاي ان 2. وكي يجي نقولو كرياسيون تابلو تي ان تي 10 ان 10، نقولو يا سيد طبق لي لي انستركسيون هذوما على التابلو نتاعي تي 10 ان 10. نفس لي انستركسيون باش يطبقهم. به المشكله كيما قلنا قبيليك، مش مشكله، الحاجه اللي جاتنا بهي اللي هو حلت لنا المشكله نتاع لا ريبيتيسيون دي زيرور ولا ديتيكسيون دي زيرور. الكود نتاعي هنا غلط. شنو هي الغلطه نتاعو؟ عندنا اون بوكل فور فيها دوز انستركسيون، انا ما عملتش بيجين و اند بالنسبه للبوكل فور، اي دونك هذا باش يعمل لي بروبليم للكود نتاعي. الحاجه الباهيه اللي انا نصلح الغلطه نتاعي مره بركه، نزيد بيجين و اند مره بركه، وتصحيحها هذايا الفا امباكتي لي ديكلاراسيون هذوكم، لي ديزابيل هذوكم اللي عملتهم من الاول. هكاك تكون خدمه نتاعي منظمه وخدمه نتاعي سهله وجوي احلى جو. نفهمو توا لي بروسيدور. Les procédures, est une série d'instructions regroupées sous un nom qui s'exécute par un simple appel. هي مجموعة des instructions كما في الكلام متاعنا لهنا. هي مجموعة des instructions اللي عندهم regroupées sous un nom اللي هو création tableau qui s'exécute par un simple appel. كل ما عينت لهم انا j'exécute l'instruction هذوما، انا هذايا c'est un appel،
j'exécute les instructions. Un autre appel, j'exécute les instructions. Une procédure modifie 0 ou plusieurs variables. معناها أنا كي باش نعمل une procédure نجم je modifie 0 variable كيما je peux modifier plusieurs variables. علاش يقول قايل 0 خاطر نجم أنا je vais afficher un tableau. Lors d'un affichage d'un tableau مانيش je vais rien modifier mais je vais afficher. Donc لهنا ما نسحقش أنا pour je modifie. هذاك علاش نجم نخرج بان كا اللي aucune modification باش تصير لي. Plusieurs variables على خاطر نجم أنا البروسيدور نتاعي va impacter plusieurs variables. Une procédure ne renvoie aucune variable. معناتها أنا ما نحطش x reçoit اسم البروسيدور نتاعي. ما فماش affectation بالنسبة للبروسيدور. خاطر هي إنه ما عندهاش un résultat comme étant un output. Elle modifie. Le dernier point اللي هو les procédures s'appellent. معناتها أنا une procédure x تنجم تعيط une procédure y. ولا une procédure a تعيط procédure b تعيط procédure c. كلهم ينجموا يحكيوا مع بعض. به c'est un exemple de procédure. في l'algorithmique نعمل def proc je vais définir une procédure ومن بعد باش نعطيها اسمها اللي هو non procédure. أنا باش نسميها. Les variables qui sont entre parenthèses ce sont des variables globales اللي هما يجيو من البروغرام principal. Le programme principal يقولوا يا سيد هذوما deux variables شو تستعملهم. فما des variables باش نعطيو par var on l'appelle passage par variable وفما des variables اللي باش نعطيو passage par valeur. بالنسبة للفاريابل اللي ما عندهمش var ما عندهم هذاك on l'appelle passage par variable par valeur سامحني اللي باش يجي l'information انت من البروغرام برينسيبال وباش تقعد كيما هي l'information اللي جاتني من البروغرام برينسيبال ما هيش باش تتمس في البروغرام برينسيبال ديما l'information اللي خديتها نجم جو لا موديفي لهنا في les instructions نتاعي مي اللي في البروغرام برينسيبال ما هيش باش تتمس. par contre les variables اللي عندهم passage par variable l'information اللي باش تجيني من البروغرام principal je vais modifier cette information في الكود نتاعي وباش نرجع للبروغرام principal information modifiée. passage par valeur ياخذ l'information ما يهموش شنو صار البروغرام principal il va garder la même information اللي من الاول. donc هذيك c'est une différence entre passage par variable et passage par valeur. ben في les instructions نتاعي هذوما je peux j'aurais probablement besoin d'autres variables. نجم أنا نسحق i نجم نسحق variable j des compteurs. Donc on les appelle des variables locaux. هذاك علاش نعملو un tableau de déclaration des objets locaux و je les déclare هنا في l'algorithme نتاعي. ومن بعد bien sûr fin non procédure نتاعي. كي ناخذ أنا l'exemple تاع création d'un tableau. procédure proc je vais définir une procédure اللي اسم نتاعها saisie. var t de type tab معناتها انا جاتني l'information من البروغرام principal t والبروغرام principal قال لي هذايا راك tu vas la modifier. انا لهنا في l'algorithme تاعي je vais modifier la variable t و je vais sortir une variable modifiée. الفاريابل اللي باش نخرجها باش تكون une variable modifiée. وعندي une variable n de type entier l'information جاتني من البروغرام principal n de type entier اللي هي بالنسبه لي البروغرام principal الفاريابل هذيك ما تتمسش تدخل n باش تقعد ديما n عنده. هذيك on l'appelle passage par valeur. Là on a défini pour i de 1 à n faire écrire donner la case i lire t de i fin pour fin saisie. هذا c'est un algorithme qui va saisir un tableau. i شكوني هذا c'est une variable locale اللي هو يعرفها كان البروسيدور هذا procédure saisie. هذا c'est une variable اللي ما يعرفها حتى procédure واحدة أخرى كان الفاريابل saisie نتاعي. Ben, on a un programme qui va créer un tableau. TDNT, je vais déclarer un type table, qui est un tableau de son entier. TN, c'est un entier, et T, c'est un tableau. Début, test, écrire donner n, lire n. Maintenant, n, je vais atteindre la taille de n, je vais lire cette valeur. Je vais faire la partie saisie. Puis les parties saisies, je n'ai باش ناخذ البروسيدور اللي قبيلك كنا نحكيو عليها وباش يجي ينقزلها وباش يقول له يا سيد اخدم لي على الفاريابل هذوما. انا دخلت له تي ودخلت له ان خذا التي والان هذاك وباش يخدم عليها تي باساج بار فاريابل والان باساج بار فالور. معناها انا تو باش يجي هو باش يخدم تاع التريتمون تاعو résultat il n'a pas de résultat. قلنا une procédure ديما ما عنديش un résultat juste elle modifie
où je vais appliquer les modifications متاعي على التابلو متاعي T اللي هو je vais saisir les valeurs متاعي و I c'est un compteur de la procédure. Une fois كملنا les instructions هذوما باش نرجعو للبروغرام principal متاعي ونكمل بقية les tâches كان عندي. هنا une remarque très importante اللي أنا في les procédures عمري ما نعمل affectation. صحيح أنا je vais modifier une variable T أما عمري ما نعمل T égale. La modification se fait à travers le passage par variable. هذاك علاش في الكال الاولاني كي عملنا t égale à saisie ولا reçoit t2 saisie tn c'est une méthode غلطة ياسر البروسيدور عمرنا ما نعمل une affectation. par contre في l'exemple الثاني كي عملنا saisie directement saisie tn la méthode elle est correcte علاش على خاطر لهنا la modification se fait dans le code se fait à travers le passage par variable. ناخذ un exemple ونفهموا الحكاية متاعنا في الكود باسكال. البروغرام تاعي سميناه تيست use une CRT ونعمل لا ديكلاراسيون دو تيب تاب اللي هو تابلو دو سون اونتيير. هذايا البروسيدور نتاعي اللي انا صنعتها كي va saisir un tableau باش تاخذ un tableau T de type tab وباش تاخذ لا تاي نتاعو هو elle va faire le remplissage du tableau. هنا j'ai déclaré 3 tailles 3 n n1 n 2 3 اللي هما كي reflètent la taille de T1 la taille de T2 la taille de T3. On va نعمل N1 reçoit 3 saisie T1 N1 بالأول باش ياخذ N1 باش تولي 3 كيف سيزي N1 T1 N1 شنو باش نعمل باش يجي ينقز لي لهنا للبروسيدور نتاعي سيزي الفاريابل باش تولي هذايا T1 باش يولي لي هنا N N1 معناتها باش يولي ياخذ لا فاريابل T1 la variable T1 la variable N1 où il va exécuter les instructions هذوكم مع les variables معناتها لهنا باش تولي لي N1 وهنا باش تولي لي T1 ومن بعد كي يجي لهنا N2 égale à 5 سيزي T2 N2 هذايا T2 باش تعوض T باش تعوض T2 ال N باش تعوض ال N2 معناتها وسط التريتمون نتاعي باش يعمل لي pour I de 1 à N2 ومن بعد هنا ريدالين T2 de I كيف لهنا كي عندي لهنا N3 égale à 2 سيزي T3 N3 باش ينقز لي الكود البروسيدور نتاعي التي هذا باش تولي لي T3 ال N هذا باش يولي لي N3 معناها باش يعمل لي pour I de 1 à N3 اللي هي égale à 2 باش يعمل لي ريدالين T3 de I. je compile j'exécute أول instruction توا هو في ال N1 égale à 3 saisir T1 N1 je vais exécuter le premier remplissage اللي هو 1 2 توا باش يجيني هو في السيزي تاع T2 N2 اللي هي 5 cases معناتها je vais faire 5 fois la saisie تاعي. في الكا الثالث اللي هو تايم تاعي 2 donc je vais 2 fois créer mes variables. وهكاكا كملنا البارتي نتاع الباسكال كيفاش انا نستعمل لي بروسيدور. الفيديو هذه تتمثل في البارتي 1 تاع لي سو بروغرام اللي فصلنا فيها لي بروسيدور. البارتي 2 باش تشوفوها تلقاو فيها كيف تفسير على لي فونكسيون. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. كان عندكم اقتراحات والا اسئله ما تنساوش تحطوهم لي في لي كومونتير وابونيفو جيم بارتاج. تحياتي.